لصاروخ ماديرا كريستيانو رونالدو، وبعد ذلك سلم الدفة والإشارة والقيادة والأهداف لكريم بنزيما. الليلة بنزيما ينافس رونالدو، والليلة جماهير الاتحاد تجذب الأنظار وتؤكد للجميع أن لا مثيل لها في هذه الصورة التي شاهدناها قبل انطلاقة المباراة في هذا التيفو التاريخي. قولوا للعالم كله جماهير الاتحاد لا مثيل لها. شجع من تحب، لن تعشق مثل الاتحادي. أجواء كبيرة وكبيرة جدا. العالمي في هذه الأمسية يدرك جيدا أن الفوز مهم جدا من أجل الاقتراب من القمة، لكن جماهير الاتحاد تتحدى كل جماهير الأندية بهذه الصور التاريخية والتيفو التاريخي قبل انطلاقة هذه المباراة. كل شيء أصبح جاهزا من أجل هذه الأمسية الكروية. هل أنتم مستعدون لمشاهدة مباراة ممتعة وكبيرة؟ حسنا، استمتعوا قبل ذلك بمدرج خيالي يجعل المباراة في المدرجات بدلا من أن تكون على العشب. يا لها من صور رائعة ويا لها من جماهير بالتأكيد يحسد عليها نادي الاتحاد. الكرة تصل إلى خيبري، قائمة الفريقين في هذه المباراة. الاتحاد الليلة برايكوفيتش، دانييلو بيريرا، كادش، الشنقيطي، ماريو ميتاي، جولو كانتي، عوار، فابينو، العبود، ستيفن بيرغفاين وكريم بنزيما. في قائمة لوران بلان بالنسبة للفريق اللي يتصدر جدول ترتيب الدوري. الكرة تعود مرة أخرى، لكن أجواء خيالية، أجواء كبيرة عالمية، وبالتأكيد أن من يحضر لهذه المباراة سيعيش ليلة لا تنسى. لكن كيف ستكون بعد ذلك النتيجة في هذه القمة؟ العالمي في هذه المباراة، النصر في هذه الأمسية. العالمي أول من عرف العالمية ولعب عالميا وفاز أيضا في بطولة عالمية على مستوى أكبر قارات العالم، يدخل هذه المعركة إثبات ذات وبالتأكيد منافسة للاقتراب على القمة أو من القمة. يلعب الليلة المدرب سيفانو بيولي بقائمة فيها بينتو في حراسة المرمى، الغنام على اليمين نواف بوشل، في الجهة اليسرى سيماكان لابورت، في وسط الدفاع مارسيلو بروزوفيتش، دا سيلفا اوتافيو، الخيبري في وسط الميدان. الليلة الاعتماد على الشبان، أنجيلو في الجهة اليمنى، الخبرة ساديو ماني في اليسار، والصاروخي ماديرا. وأكثر من ساهم في تسجيل أهداف الموسم الماضي من غيره صاحب الأرقام القياسية، يسجلها ولا تنتهي، يدونها التاريخ ويتعب من كتابتها. رونالدو في قلب الهجوم، الكرة فيها خطأ، يحتسب حكم المباراة بالسلامة لمحمد سيماكان اللي تعرض للتدخل في اللقطة الماضية. لما عاش هذه الأجواء من قبل، هكذا قال سيماكان لزملائه: لم أشاهد مثل هذه الأجواء من قبل. حسنا، أنت هنا في المملكة العربية السعودية، وهنا في دوري روشن الذي بات يجذب الأنظار. وفي هذه المباراة بالتأكيد تؤكد العالم كله مدى عشق هذه الجماهير لكرة القدم، مدى حب هذه البلاد لكرة القدم. متى ما كان لها فرصة لاستضافة أحداث كبيرة. الكرة لمصاتي نوا بوشل في اليسار النصراوية، محاولة هجومية، إنه أنجيلو عدى من الأول، أنجيلو عدى مع رونالدو، تغطية والتدخل تصل إلى فابينيو، لمست في اوتافيو، تغيير اتجاه اللاعب أقصى اليسار باتجاه ميتاي، بعيد الكرة وخرجت إلى رمية جانبية. تعثر وحيد، خسارة وحيدة، وفوز في بقية المباريات بالنسبة للمدرب اللي فاز من قبل بالدوري في فرنسا مع بي اس جي. فيما يتعلق بلوران بلان في 12 مباراة 11 انتصار وهزيمة، الفريق الوحيد في الدوري الذي لم يتعادل ب30 هدف، هو ثاني أقوى هجوم وفي مرمى 8 أهداف فقط. أيضا أقوى خط دفاع في الدوري بجانب نادي القادسية. تعود الكرة إلى كريم بنزيما، عداها، تدخل اوتافيو وكانتي، اللمسة لرونالدو، ضاعت وعادت. صراع كبير جدا في وسط الميدان الليلة، صراعات كبيرة جدا الليلة. من جهة اوتافيو مع بروزوفيتش، في المقابل عوار وانجولو كانتي. هذه اللقطة اللي عداها بنزيما، ثم الاحتكاك اللي تم، صراع القوة والمهارة
الماضية أمامنا المدرب اللي توج من قبل ببطولة دوري إيطاليا سكوديتو مع ميلان، سيمونيو بيولي في هذا الموسم يسعى لتحقيق لقب الدوري مع النصر، لكن عليه أن يتجاوز هذه المهمة الشاقة والليلة الطويلة والمباراة المعقدة أمام فريق يلعب ليس ب 11 لاعب بل ب 60,000 تقريبا في هذه المباراة أمام هذا المدرج الكبير للغاية. الكرة تعود مرة أخرى، خرجت إلى رمية جانبية، تحولت إلى رمية جانبية، كل شيء تحرك في الاتحاد من أجل الفوز بلقب الدوري بأي ثمن في هذا الموسم مع هذا الاستعداد الكبير واستعادة الكثير بالنسبة لقائد الفريق كريم بنزيما. تعود الكرة إلى بيريرا، عودة للوراء عند الحارس رايكوفيتش، بناء هجمة اتحادية. 32 مباراة في دوري المحترفين، النصر كان الأكثر فوزا ب 13 مباراة. جميلة الكرة بالجانبية، ميتاي تمريرة تعثر فيها كريم نوفا وبوشل، لا نواف بوشل إلى ساديو ماني، بينية باتجاه كريستيانو لكن الحارس يخرج والإبعاد بعد ذلك من جانب رايكوفيتش. تحولت الكرة إلى وجود رمية جانبية. الحل، الخطر، اللعبة، اللاعب الحريف، اللمسة، السحر، القدرة على إيصال كرات بشكل جيد في النصر عنده تابيو. في الجانب الآخر اللاعب المهم في بناء الهجمة والقادر على الربط بين الهجوم والدفاع عوار اللي ساهم في 9 أهداف بالرقم 10 بقميص الاتحاد. لكن الغائب الأكبر بالتأكيد هو ديابي الذي يغيب بداعي الإصابة ولا يزال حتى على الرغم من فترة الغياب إلا أنه لا يزال اللاعب الأكثر صراع على الأهداف هذا الموسم. كانت مساحة انطلاقة، هجمة اتحادية في اليمنى تصل العبود، تحرك جانبي كانتي خطيرة وكرة لكن الدفاع تدخل إنه إمريك لابورت بروعة تدخل، وتابيو المرتدة نصراوية عن جهة اليمنى للعالمي رونالدو يحاول أن يمر، يبحث عن المساندة، تصل إلى أنجيلو يبحث عن تمريرة، أنجيلو خطير على حدود منطقة الجزاء. الكرة مرة أخرى لمصلحة أوتاميو لا زالت خطيرة نصراوية لرونالدو، يحاول في هذه اللقطة يفضل التمرير بعد ذلك إلى خيبري ثم إلى بوشل، تحولت على الجهة اليسرى. النصر يحاول الضغط في هذه الأثناء. الكرة تعود من جانب ساديو ماني، بروزوفيتش، لابورت أعطى ثقة كبيرة جدا في الخط الخلفي لدفاع النصر. إمريك لابورت بالذات في هذا الموسم نجاح كبير جدا وأيضا تأثير واضح على المنظومة الدفاعية لفريق النصر. كرة تعود مرة أخرى من جانب ساديو ماني، ضاعت وعادت في وسط الميدان. أنا ما أقول أنها معركة كبرى كبيرة جدا، هذا المساء في وسط الميدان بين نجوم الفريقين نقولوا كانتي وبروزوفيتش. راح تكون مباراة أخرى. الكرة فيها عودة للوراء باتجاه بنتو. كنت أتكلم عن 32 مباراة في دوري المحترفين، 13 فوز النصر، 10 للاتحاد، 9 مباريات انتهت بالتعادل. الهداف التاريخي في مواجهات الفريقين ماجد عبد الله. حسنا في كل مواجهات النصر مع اي خصم كان على مستوى البطولة الدوري والبطولات المحلية الاخرى دائما الهداف التاريخي لن يتغير ماجد عبد الله لا مثيل له. الكرة على الجهة اليمنى، هنا الغنام يبحث عن التمريرة، هي للنصر في هذه الكرة، لمسة باتجاه أنجيلو، عدى في هذه اللقطة طويلة الكرة لكنها بعيدة على رونالدو، سهلة لرايكوفيتش وسهلة للاتحاديين. الليلة بدون ديابي كجناح أيمن يعتمد على العبود بالنسبة للمدرب لوران بلان، لكن بيرغفاين يبقى خطير جدا. الكرة بالخط، هذا بيرغفاين يحاول يمر، تدخل رائع في اللقطة الماضية من جانب سلطان الغنام. كرة طويلة خطيرة خلف المدافعين، دانيلو بيريرا يتدخل أمام ساديو ماني، لا مجال للعبور في هذه اللقطة. تكلم عن الدفاع الأقوى في الدوري حتى الآن، دفاع الاتحاد اللي يقدم مستوى كبير جدا في هذا الموسم. كرة تعود مرة أخرى لرايكوفيتش، يعلم
نعلم الكل أن الاتحاد حاليا في صدارة الترتيب ب 33 نقطة، النصر في الترتيب الثالث قبل هذه الجولة ب 25 نقطة. الكرة طويلة أمامية، محاولة باتجاه العبود لكن التغطية من جانب بوشل إلى إمريك لابورت. كريم بنزيما في الضغط العالي والعودة إلى الوراء، أخذ على عاتقه حكومة ريال مدريد السابق، نجم ريال مدريد السابق، تتويج الاتحاد بلقب الدوري لهذا الموسم والكاس لما لا بالنسبة لأسطورة ريال مدريد السابق كريم بنزيما، اللي كان حول كثير من الكلام في الموسم الماضي وانه عنده مشاكل وليس في افضل احواله وكلام كثير. بنزيما في هذا الموسم غير كل تلك الشكوك وتلك التكهنات من الاتحاديين قبل غيرهم، واثبت للكل دور المهم. هذه لمسه لرونالدو، المحاوله في التغطيه الجانبيه صعبه النقطه الماضيه. الليله بيولي فضل اجيله على تاليسكا. خيبري ضغط عالي، خطا لعوار، خطا لعوار. مباراة وحيدة في تاريخ مواجهات الفريقين انتهت بدون أهداف. الليلة هي ليست مباراة عادية، حدث كبير، ليست مجرد مباراة من أجل 3 نقاط، هي أكثر من ذلك بكثير. راس ضد منافس على اللقب، تحدي أساطير بين رونالدو وكريم بنزيما، وتحدي مدرجين كبار جدا على مستوى المنطقة، وتحدي إيطالي فرنسي بين بطل إيطاليا مع ميلان سيمانو بيولي بطل فرنسا كلاعب وكمدرب لوران بلان. طويلة الكرة أمامية، راسية فيها تغطية من جانب خيبري، بوشل في العودة للوراء، تعود الكرة لمصلحة بينتو، محاولة بناء هجمة للأمام، تصل كرة لخيبري. لا شك أن الاتحاد يلعب بثقة أكبر بعد النتائج الرائعة محليا في الوقت اللي فيه النصر تعرض لهزة في أعقاب خسارته في الجولة الماضية في دوري أبطال آسيا للنخبة ضد السد القطري في الأول بارك، في تلك المباراة التي لم يلعب فيها كريستيانو وسيماكان. كرة على جهة اليسار، مرة ماني عاد ساديو، تدخل كانتي وخطأ، يحتسب الحكم على الجولو لمصلحة ساديو ماني. الليلة حكم أرجنتيني فاكوندو تيو صاحب 42 سنة اللي أدار قبل أقل من أسبوع نهائي كوبا ليبرتادوريس بين بوتافوغو وأتلتيكو مينيرو، من الحكام الصارمين اللي يشتهرون دائما بالقرارات الحاسمة. لذلك في واحدة من المباريات اللي تبقى في التاريخ كان عنده رقم قياسي، أخرج 10 بطاقات حمراء في نهائي كأس الأبطال في الأرجنتين بين البوكا وراسينج. طبعا في تلك المباراة كان في حدث كبير جدا واشتباك بالأيدي بين اللاعبين ما جعله يخرج هذا الكم من البطاقات الحمراء. ماذا ينتظرنا بعد 13 دقيقة؟ ماذا يريد كريستيانو في هذه اللقطة؟ هذه فرصة لمصلحة صاروخي ماديرا في مكان خطير للغاية، يسعى رونالدو للوصول إلى هدف تاريخي آخر من مسافة بعيدة. كريستيانو يلعب كرة أمامية خطيرة وجميلة ولكنها في يد رايكوفيتش. يا الله، لقد كانت في منتهى الروعة، لقد كانت ذكية، لقد كانت جميلة، لكنها لم تستغل. لتعود الاتحاد سريعا من أجل أن تستغل. بنزيما يبحث عن التمرير، يفضل العودة، التدخل من جانب أنجيلو، وبعد ذلك إلى رمية جانبية. كانت أخطر فرصة، خدع الجميع. كريستيانو حط كورة رائعة لإمريك لابورت، ولكن الدفاع مع رايكوفيتش. ميتاي تدخل أمام فابينيو، الكرة بعيدة وبعد ذلك إلى رايكوفيتش. حكام مساعدين اليوم من الأرجنتين طاقم كامل طبعا، ماكسيميليانو ديليسو وبابلو إيزيفيدو. حكم رابع الليلة فريح الجلعود، وحكم غرفة الفيديو أيضا من الأرجنتين جورج بارينو يساعد خلف الشمري. كرة طويلة أمامية، إبعاد من جانب الدفاع، بوشل تسرع فيها، ساديو ساعدها، ماني للوراء، عودة لبوشل في وسط الميدان، تدور الكرة بين لاعبي بيولي للنصر في هذه الأثناء. لكن أي نصر في هذه القمة، لأن النصر هذا الموسم
اسمح لي القول، حبة فوق وحبة تحت. فقد بطولتي السوبر وكأس الملك، لكن لا زال يقاتل في بطولة الدوري، ولا زال أيضا يقاتل في دوري أبطال آسيا للنخبة. الكرة تعود. بيولي يعرف أنه خسارة المباراة ستجعل مهمة صعبة جدا بفارق 11 نقطة. طويلة الكرة خطيرة، ولكن الدفاع تدخل. إنما الانتصار مغاير تماما بالتأكيد. يكون الفارق 5 نقاط، ليسوا بعيدين عن القمة بالنسبة للعالمية. الآن بالنسبة للوران بلان، الفوز على النصر يجعل فارق 11 نقطة، يبعد تقريبا من المنافسة إلى حد كبير. كرة أمامية، تدخل، وبالتالي الكرة أقرب إلى بنتو. لا يعني خسارة مباراة نهاية موسم، لكن لما يكون فارق كبير جدا مع منافسين أقوياء المهمة تكون صعبة والضغوطات تكون أكبر. التمريرة للساحر أوتافيو. أوتافيو يبحث عن التمرير، تغيير اتجاه اللاعب في اليسار لماني. ساديو، عدى ساديو ماني، يحاول في هذه اللقطة بكرة تعود إلى الوراء. بوشل، أوتافيو تمريرة، قراها فابينيو، يتحرك إلى الأمام في هذه الأثناء. سيماكان، الغنام، كريستيانو، سلطان مرة أخرى لقائد العالمي كريستيانو بروزوفيتش في هذه الأثناء. مجموعة من التمريرات، الكرة تعود للوراء، وربع ساعة بدأت الآن أقل خطورة وأقل إيقاع في هذه الأثناء، في انتظار ربما هدف يحرك كل شيء في الجوهرة المشعة. تغيير اتجاه اللاعب جميل، وكرة عرضية بعيدة على رونالدو. يصل كرة ساديو ماني. ماني يحاول، ماني مر، ماني بتمريرة خطيرة، الدفاع تدخل، إبعاد في آخر لحظة من جانب الدفاع الاتحادي. الكرة مرة أخرى لخيبري. عبد الله، إمريك، مارسيلو، بروزوفيتش، سيماكان، الغنام في جهة اليمنى للنصر مرة أخرى، حلوة من جانب أنجيلو، تصل لبروزوفيتش. مجموعة من التمريرات النصراوية. خيبري يغير اتجاه اللاعب في اليسار، تصل عندها ساديو ماني، ينتظر مساندة أكبر من الأول، عدى من الثاني، مر، جميلة جميلة، وتمريرة خطيرة، لكن الدفاع تدخل في اللحظة الأخيرة. تدخل بوشل، عادها للنصر. أوتافيو لبوشل. النصر يحاول الضغط أكثر في هذه الأثناء بعدد أكبر من اللاعبين، وسط تراجع اتحادي منطقي أمام هذه الانتفاضة النصراوية والاندفاع بعدد أكبر من اللاعبين. رونالدو يحط كرة في الجهة اليمنى، الغنام مر، يحاول في هذه الأثناء بيتاي في التغطية، الصراع بينهما، يكسب بيتاي بروعة. لاعب بإمكانيات عالية، فرض نفسه بشكل رائع في هذا الموسم. بالنسبة للمدافع الأيسر ماريو ميتاي. جمهور اتحادي كبير في الجوهرة المشعة، أجواء جماهيرية كبيرة جدا الليلة في الجولة 13 من دوري روشان. تحدي كبير بين نجوم الفريقين. أوتافيو يكسب الكرة أمام نغولو كانتي، خطأ لأوتافيو للنصر في هذه الوضعية. 7 انتصارات، 4 تعادلات، وهزيمة بالنسبة للنصر في هذا الموسم، لكن ليلة أمام منافس قوي على اللقب. الفوز مهم لكلا الفريقين بالتأكيد. سننتظر هذه المحاولة لمصاتي بروزوفيتش، يلعب كرة عرضية خطيرة، تحضير بالراس، ولكنها عدت عالية، وفي الأخير تحولت إلى ضربة مرمى للحارس رايكوفيتش. نشوف النصر في أكثر من لقطة نصراوية. كانت الكرة ترسل للقائم الثاني أين يتواجد إمريك لابورت، يحط كرة بعد ذلك القائم الثاني، اللاعب القادم في القائم الثاني. رونالدو كان انتظار، لكن الكرة جاءت بعيدة، بالتالي إلى ضربة مرمى لرايكوفيتش. لسه لم تشتعل القمة، لا زال الجميع ينتظر إثارة أكبر. لا زلنا ننتظر وإياكم
متعة أكبر في هذه المباراة الكبيرة هنا في الجوهرة المشعة، حيث يتنافس اثنين من كبار القوم، من كبار أندية المملكة تاريخيا وعلى مستوى النجوم والإرث الكروي الكبير للغاية، وأيضا على مستوى الشعبية في المملكة وخارجها. تعود الكرة لإمريك لابورت، بنتو ماتيوس، مارسيلو بروزوفيتش، عودة للوراء، الكرة لبروزوفيتش، بنتو تحت ضغط من جانب كريم بنزيما، بروزوفيتش يغير دفة اللعب لإمريك لابورت، تصل على جهة اليسار، الجهة اليسرى، بوشل طويل الكرة باتجاه ساديو ماني، حلوة كانت بجانب نواف، ماني حاول ماني مهند في التغطية، وبعد ذلك في تأمين الكرة انتهت خطورتها إلى مرمى. أيضا كما تشاهد في هذه اللقطة حضور لافت لهذه القمة الكروية في الجوهرة المشعة. نشاهد معالي وزير الثقافة الأمير بدر بن عبد الله بن محمد بن فرحان آل سعود حاضر لأحداث هذه المباراة، وشفنا أيضا فين ديزل، مايكل دوغلاس، ويل سميث، وكذلك المخرج السينمائي سبايك لي. ضيوف المملكة نخبة من نجوم هوليوود يحضرون هذه المباراة، ولا شك أن المملكة أصبحت اليوم وجهة سياحية وثقافية ورياضية عالميا. كرة في الملعب، الدور بين الأقدام والرؤوس، ومنافسة لا زالت بين النجوم لمن تكون الغلبة الليلة. التحدي الكبير بين الأصفرين. عودة في وسط الميدان، خيبري في هذه الوضعية، خيبري لساديو ماني العبود في التدخل في تأمين الكرة، كانتي حط كرة لمصلحة بيرغفاين، يحاول يمر مرة هنا، عدى في هذه الكرة لمصلحة الاتحاد، خطيرة للعبيد، الكرة للقائد لكريم بنزيما، تسديدة لكن عدت. يا الله، أول تهديد، أول فرصة حقيقية، أول محاولة لكريم، لكنها مرة جانبية. لقد تذكرنا تلك الليالي التاريخية وأجواء برنابيو التي لا مثيل لها في ليالي مستحيلة، غير كل شيء كريم بعد ذلك. الآن في هذا الموسم من قال أن الاتحاد غير قادر على الفوز بلقب الدوري؟ في الموسم الماضي المهمة كانت تقريبا مستحيلة كريم، لكنها في هذا الموسم ممكنة وممكنة جدا لاستعادة لقب الدوري مرة أخرى. الكرة تعود إلى سيماكان. طبعا الاتحاد موسم كبير في هذا الملعب، التي فاز في كل مبارياته في جميع المسابقات، بل أن معدل أهداف العميد في هذا الملعب أكثر من 3 أهداف للمباراة الواحدة. الكرة لميتاي، سيفن بيرغفاين، شنقيطي، عودة للوراء، تمريرة تصل بعد ذلك لكادش، حسن كادش، ماريو ميتاي، تدور الكرة خطيرة لكريم، خطيرة لبنزيما، كرة مرة بجمال. الله يا إلهي على لقطة تسلل على بيرغفاين، يا لها من تمريرة، يا لها من لقطة جميلة، لوحة فنية رائعة لم تكتمل. تسلل على كريم، نعم تسلل على كريم. وين هاللقطة؟ مين هذا اللي راح؟ مين اللي راح؟ أدراج الرياح مع كريم في اللقطة الماضية، لكن بالتأكيد كان فيها تسلل في اللقطة الماضية. الفرصة الخطيرة جدا لمصلحة الاتحاد، الكوربا جولد، صوت عالي ودعم لا مثيل له في هذه الأثناء. بالتأكيد أنه ينتظرون هدف يجعلهم بثقة أعلى، لكن كما يحدث في مباريات الكؤوس انه في تحفظ وفي حذر وفي احترام كبير جدا للمنافس وفي عدم فتح مساحات كبيرة، لذلك قليلة هي الفرص. ماذا عن اللاعبين اللي بقدرات خاصة من غير كريستيانو؟ لمسة لكنها صعبة، عادت هي لمصلحة الاتحاد، وأول انذار، أول بطاقة صفراء في هذه القمة على مارسيلو بروزوفيتش. دور كبير جدا دانييلو بيريرا
مرور من الأول من الثاني، تدخل بالفعل موجود وإعاقة واضحة، بالتالي خطأ احتسب حكم المباراة وأول بطاقة صفراء لبروزوفيتش في أحداث هذه القمة بعد ما يقارب 25 دقيقة. غير محظوظ هذا دانيلو بيريرا. بيريرا كان عنده مشاكل مع الإصابات. الصور الرائعة الليلة في المدرجات، مرة في مدرج الاتي ومرة في مدرج العالمي، عند النصر وعند الاتحاد. بالتأكيد هذه الأجواء الكبيرة خيالية هنا في الجوهرة المشعة. بالسلامة إن شاء الله دانيلو على ما يرام، يتكلم مع ساديو ماني. وأجواء الجوهرة اللي الليلة في أبها حلة تحتضن هذه القمة في أجواء مليئة بالصخب والسحر والمتعة الكروية الكبيرة جدا، وبالتأكيد في منعطف مهم جدا، بل أخطر ربما المنعطفات على مستوى الدوري من أجل 6 نقاط كريم وليست 3 نقاط. 6 نقاط كريستيانو وليست مجرد 3 نقاط. من يسمعني الليلة، من يلبي النداء ويأتي بالانتصار الثمين ويقترب أكثر أو يأخذ خطوة مهمة للفوز بلقب الدوري. الطريق لا زالت طويلة جدا بالتأكيد، المنافسة ثلاثية للفوز بلقب الدوري. هذه عادة لكرة كريم اللي كان فيها متسلل. على يمين الصورة بنزيما كان متسلل، كرة طويلة أمامية، راسية تبعد وتعود إلى أوتافيو، يحاول يمر، عدى من كانتي، مرة هنا يحافظ على كورته. أوتافيو يغير اتجاه اللاعب لكن توقع سريع من جانب ميتاي، طول الكرة على نفسه. بروزوفيتش لمسة لأنجيلو، عادت الكرة لتعود بعد ذلك إلى كانتي. الليلة مباراة خاصة، لاحظوها تابعوها بين أوتافيو وكانتي. كريم في الجهة اليسرى، بنزيما محاولة خطيرة لكن التغطية أمام ميتاي من جانب سيماكان اللي ظهر بقوة أكبر مباراة بعد أخرى، وبالتأكيد أصبح رقما مهما، خيارا أساسيا لا يمكن الاستغناء عنه. حلوة تمريرات اتحادية خطيرة، بيرفاي تسديدة، يا إلهي على الكرة، على الكرة قوية من بيرفاين، والتألق يا بنتو بثبات. بنتو ينجح في التصدي في هذا التحدي مع أولى الكرات اللي على المرمى بين الخشبات الثلاث لسيفن في هذه المباراة. العودة بعد ذلك لإمريكي لابورت، بدا أنه الهدف قادم واقترب في أي لحظة سيأتي في أي شباك، وأي شباك ستهتز. ومين المدرج الليلة اللي سيحتفل ب3 نقاط ثمينة؟ يا أنجيلو يحاول على الجهة اليمنى، تصل لمصاتي. رونالدو يحاول يمر من الأول، يحافظ على كرته، يكسب الخطأ أم لا زالت في اللعب. عادت بعد ذلك لمصلحة الاتحاد، هي مرتدة لعوار، عاد عوار غير اتجاه اللعب، جميلة باتجاه كريم، تحرك العبود خطيرة اتحادية، محاولة مرور ولا زالت هي لكريم، تسديده أي لقطة، أي تسديدة جميلة، تصدي غير عادي، كرة بنزيما في اتجاه المرمى، بنتو رفضها، تحركت من أجلها الجماهير، سمعنا بقوة للاهات، وبالتأكيد لهذا الحماس الكبير في المدرجات. نشوفها مرة أخرى، الكرة لبيرفاين، عرضية، دفاع تدخل. الاتحاد الآن يزيد من حجم الضغط في مناطق النصر. البحث مستمر عن هدف أول في هذه القمة. كانتي محاولة مرور بجانب مهند، شقت أحد كرة في الجهة اليسرى، ميتاي يلعب كرة عرضية خطيرة، الدفاع تدخل لكن بالخطأ. الآن عند عوار العبود في الجهة اليمنى، عبد الرحمن العبود يحاول، العبود يلعب كرة الونتو جميلة مع عوار، وبعد ذلك مرور جميل، الكرة عدت وتحولت بعد ذلك إلى وجود خطأ لمصلحة عبد الرحمن العبود. بالسلامة إن شاء الله. الغنام يتكلم مع حكم المباراة انه اللاعب ادعى السقوط، الحكم اشار انه لا،
انه في تدخل يا غنام، وبالتالي في خطأ في هذه الأثناء على سلطان ولمساعتي عبد الرحمن العبود. 28 دقيقة لعب، 29 دقيقة. هل هو وقت الهدف الأول في القمة؟ نتساءل وإياكم، ننتظر وإياكم. الكرة لمساعتي، عوار على تنفيذ خطأ في منتهى الخطورة. بيريرا، فابينهو، بنزيما، كادش، والبقية انتظار. النصر متراجع الآن للحفاظ على وضعيته في هذه القمة مع فرصة اتحادية تبدو في منتهى الخطورة. الكرة من جانب عوار، عرضية خطيرة لكن الدفاع خلصها إمريك. لابورت، بيرفاين، تعود الكرة من جانب كانتي، طويلة أمامية. الله على الاستقبال، على الكنترول الجميل. يا إلهي عوار. أسامة يحاول مر، تدخل أمام أكثر من لاعب. لا زالت اتحادية. لابورت يم الكرة النصر، ثم بعد ذلك تدخل أمام كريستيانو، وفي الأخير الكرة تحولت إلى رمية جانبية. برافو عبد الرحمن، برافو. الاعتذار بعد ابعاد الكره في اللقطه الماضيه امام رونالدو، انه انا كنت احاول ابعاد الكره لا اكثر ولا اقل. كريستيانو. اجواء جماهيريه كبيره جدا في مدرج الاتحاد هنا، وانتظار لدقائق قادمه صعبه في هذه القمه. كره تعود مره اخرى، خرجت من ساديو ماني الى رميه جانبيه. الان دقائق يشعر فيها ربما سيمانو بيولي بخطورة الموقف، انه الاتحاديين كانوا قريبين في اكثر من لقطة. بنتو تصدى في مرة، الدفاع تصدى في اخرى. كان الاتحاد في منتهى الخطورة في الدقائق الماضية. الان كرة في وسط الميدان، لذلك بيولي يحب انه لاعبينه يتماسكون اكثر ويلعبون بثقة اكبر في الدقائق القادمة من اجل الحصول على نتيجة ايجابية في مباراة الليلة. كرة تعود إلى سيباكان. يغير اللعب في جهة اليمنى. الغنام، عودة للوراء، مجموعة من التمريرات بحثا عن مساحة، عن حل. كرة طويلة، سيباكان، لكن التغطية من جانب دانييلو بيريرا تقريبا كان عليه لاعبين من النصر. رغم ذلك كان التصرف رائع. الآن الجمهور العالمي في هذه اللقطة والمساندة الكبيرة والإيمان الكامل بقدرة النصر على المنافسة بقوة والفوز بلقب الدوري لا زال في أذهان عشاق. كرة طويلة مرت من الجميع، هي خطيرة لساديو ماني، 1 على 1 أمام مهند. محاولة خطيرة نصراوية، ماني عرضية لمن؟ فرصة لكنها مرت على ما يبدو خرجت إلى ضربة مرمى في إشارة الحكم المساعد. الكرة وهي في الهواء بدون تاليسكا في هذه المباراة بالنسبة لبيولي، والاعتماد على أنجيلو جناح يمين وساديو ماني جناح يسار. ياخذ حرية أكبر بالتأكيد أوتافيو. المباراة الحقيقية في المدرجات رغم وجود أساطير على المستطيل الأخضر، لكن تبهرنا أكثر الأجواء الجماهيرية في الجوهرة المشعة. كرة تعود مرة أخرى لبنتو. بنتو إلى بوشل، راسية تصل بعد ذلك إلى ساديو ماني، يحافظ على كورته على اليسار، خطيرة لبوشل، انطلاقة نصراوية في مكان خطير. بوشل يحاول في هذه الأثناء، ينتظر مساندة، مرور جميل، كرة خطيرة ولكن أحد هنا. يا إلهي، لقطة جميلة من بوشل تصل أنجيلو، تأخر في التسديد، ضاعت اللقطة. عادت اتحادية في هذه الأثناء، الحكم يشير إلى وجود خطأ لبيرفاين، هجمة بمجهود فردي. نواف كان في شك انه متسلل، لكن لم يكن في تسلل في قرار الحكم. استمرت اللعبة، عدى من الأول من الثاني. رونالدو كان بعيد، أوتافيو كان بعيد، أنجيلو حاول في لقطة تأخر في التسديد، وبالتالي ضاعت الهجمة على النصر لتعود مرة أخرى. شنقيطي يحاول في هذه الأثناء تدخل ورمية جانبية. رمية جانبية، واجه ضغوطات كبيرة في بداية الموسم لوران بلان،
وفضل الردف بالنتائج، لذلك يحظى بالثقة الكاملة بعد العمل الكبير جدا مع فريقه والفوز في جميع مباريات هذا الموسم في مختلف المسابقات باستثناء مباراة وحيدة في الدوري. الفريق بعد ذلك يحقق أرقام رائعة جدا مع المدرب لوران بلان. بالنسبة للاتحاد في هذا الموسم كرة فيها تغطية لتعود مرة أخرى، تمريرة باتجاه عوار بيرغفاين في الجهة اليسرى. سيفن يحافظ على كرته، ينتظر مساندة أكبر، يلعب الكرة عرضية خطيرة لكنها بيد بنتو. حلوة اللقطة الرابية جميلة من جانب بيرغفاين. هي مباراة كبيرة أيضا لبنتو. بنتو رائع في تدخلاتها في هذه المباراة. تمريرة لكريستيانو، متسلل رونالدو في هذه اللقطة. تسلل على رونالدو. الكورفا جولد اللي دائما ما يغنون أصفر وأسود مقلم سكن فؤادي. جماهير اتحادية بأجوائها الرائعة، حضور جماهير نصراوي أيضا في المكان المخصص للفريق الضيف. جمهور نصر يملأ أماكنه بالكامل باللون الأصفر، وأيضا يريد أن يقود فريقه لتحقيق نتيجة الفوز والبقاء في المنافسة بقوة على بطولة دوري روشن. تعود الكرة لمصلحة بيرغفاين للوراء، ميتاي من زيما، ميتاي وسط الميدان. حلوة التمريرة، عوار، تحرك العبود، حسام يحافظ على كورته، ينتظر مهند شنقيطي، يحط كرة في الجهة اليمنى بعيدة، عدت سعادها ولا زالت التغطية بجانب ساديو ماني. تمريرة باتجاه كانتي، يحاول نقوله كانتي، مكان خطير. عوار لبابينيو، تمريرة الرد جميلة ولكنها بعيدة شوية عدت على عوار. لقطة كانت رائعة. شوفي فابينيو بدأ يستعيد مستواه، انه بدأ يقدم اداء رائع جدا بين الدفاع والهجوم في هذا الموسم. زيماكان، مارسيلو بروزوفيتش، إمريك لابورت للامام، كرة تصل باتجاه رونالدو، تعال الجهة اليسرى ساديو ماني، تحرك بجانب بوشل، يعدي ماني، يلعب كرة باتجاه أنجيلو مرة أخرى إلى ساديو ماني. مجموعة من التمريرات نصراوية إلى بوشل مرة أخرى. نشوف في إيقاع هجمة النصر بطيء شوية، الأمر اللي يسمح للاتحاد بالعودة بأكبر عدد من اللاعبين وتضييق المساحات. عودة وتمريرة، حلول لا زالت ناقصة، تصل لمصلحة أوتاميو إلى ساديو ماني، تمريرة الرد، تحرك جميل. أوتاميو داخل منطقة الجزاء، يبحث عن كرة عرضية خطيرة لكن لم تأتي على كما كان يريد أنجيلو. انظروا هنا دائما إلى أوتاميو، أخطر لاعب وأهم لاعب ومفتاح اللعب للنصر دائما أوتاميو، في التحرك بدون كرة، في التمريرات الذكية، لمسة بالكعب جميلة لا تكتمل. العبود في التغطية أمام بوشا، رمية جانبية. مجتهد نواف، يقاتل على كل كرة ويكسب ثقة المدرب. تدخل ومحاولة من جانب عوار في هذه الأثناء أمام أكثر من لاعب، يعدي من لابورت، ما يعدي من سيماكان. ثنائي خط الدفاع النصراوي في هذه القمة، 37 أو 38 دقيقة لعب بدون أهداف مع قليل من الفرص الخطيرة في أحداث هذه القمة. تمريرة بينية خطيرة، وساديو ماني، وماني بكرة عدى وفرصة، يا إلهي ماذا ضعت يا ماني، ماذا ضعت يا ماني، أي فرصة يا ماني، يا الله على لقطة. هل كان ماني في عالم آخر في اللقطة الماضية؟ وين كان ساديو
ساديو ماني مع انفراد على اعتاب المرمى وضيع وبيرخفان يحاول استغلال الكرة، تدخل دفاعي. يا الهي يا بروزوفيتش، يا الله يا مارسيلو، يا الله يا مارسيلو، يا لها من تمريرة ذبح الدفاع الاتحاد، وضعت ماني على اعتاب المرمى. اي ساديو اللي امامنا الليله، اي ماني اللي امامنا الليله، ليس ماني الليالي التاريخيه في انفيلد، اللي في انفيلد رود، اللي يسجل من انصاف الفرص. الليله ساديو ماني كان في حاله انفراديه، يعدي من الحارس ويضيع الكره. تعود الكره على الجهه اليسرى لبوشل مرة أخرى، كرة كانت في منتهى الخطورة بتمريرة رائعة من جانب بروزوفيتش. بعد كرة رائعة قبل ذلك تألق بنتو في صدها لكريم بنزيما. مجموعة من التمريرات نصراوية على حدود منطقة الجزاء، اوتاميو تسديدة صدمت في الدفاع، وبعد ذلك سهلة للحارس رايكوفيتش. 5 دقائق أخيرة على نهاية الشوط الأول. تعود الكرة لكريم بنزيما في محاولة تغيير اتجاه اللعب أقصى الجهة اليمنى، طويلة باتجاه العبود، صعبة التمريرة بعيدة، وفي الأخير تحولت إلى ضربة مرمى لبنتو. إعادة لكرة على أعتاب المرمى، عمل كل شيء، عدى من الحارس، تعثر بعد ذلك. وين انت يا ساديو ماني؟ يا لها من لقطة من الصعب ان تتكرر. عدى هنا، تعثر ها هنا. هل هي بداية النهاية؟ ساديو كان بالامكان افضل مما كان في اللقطة الماضية، وبعد ذلك ضاعت فرصة محققة على النصر في اللقطة الماضية. قبل ذلك ضيع الاتحاد ايضا اكثر من فرصة محققة لكريم بنزيما بالذات. الكرة مع تألق بنتو، لا تنسى تألق بنتو في تصديه لأكثر من هجمة في منتهى الخطورة على مرمى فريقه. بنتو انتشار اتحادي في هذه الأثناء، صعوبة من جانب بنتو للعب الكرة أو تمرير الكرة، فضل التمرير الطويل. سرعة استعادة الكرة للاتحاد في هذه الوضعية. ميتاي يحافظ على كورته، تدخل من جانب الغنام، انذار على سلطان الغنام، انذار على سلطان الغنام لأنه احتج على حكم المباراة. هنا في هذه اللقطة هنا كان في خطأ في قرار الحكم، أعطى مبدأ الأفضلية ثم عاد احتساب الخطأ. سلطان كان يعتب على الحكم انه الهجمه استمرت وانتهت بعد ذلك، وانه لا يوجد خطأ لميتاي. قابل الحكم هذا الاحتجاج بالبطاقه الصفراء، وبالتاكيد انه فاكوندو تيو من نوعيه الحكام صارمين دائما في قراراتهم. ثالث حكم في التاريخ يحكم في بطوله كاس اوروبا، كانت في النسخه الماضيه لحكم ارجنتيني. الآن مع 42 دقيقة لعب، الأصفر والأسود يحاول في هذه الوضعية. العرضية خطيرة، الدفاع تدخل، من هنا؟ إنه كريستيانو يتدخل. بنزيما يعود الهجمة مرة أخرى للوراء بكرة عند مهند. شنقيطي مر يلعب كرة أمامية لكن فيها تغطية بالخطأ، تصل لبنزيما التسديدة لكنها سهلة بعد ذلك في يد الحارس بنتو. في يد بنتو تقريبا 3 أو 4 كرات بين الخشبات الثلاث. تألق دائم للحارس بنتو في الوقت اللي فيه النصر كان خطير في أكثر من لقطة، بالذات مع كرة ساديو ماني. بروزوفيتش، سيماكان، الغنام بالعودة إلى سيماكان مرة أخرى. بروزوفيتش غير اتجاه اللعب، سلطان بعودة للوراء. بروزوفيتش أمامية، محاولة في هذه الأثناء فيها تغطية لتعود بعد ذلك أقصى الجهة اليمنى. سرعة العبود ومهارة العالية أمام بوشل، عدى من بوشل، مر بجمال في هذه اللقطة، يبحث عن العرضية.
تدخل بعد ذلك وخطأ يحتسب حكم المباراة على نواف بوشل ولمصلحة عبد الرحمن عبود. إمكانيات عالية، لاعب بمهارات عالية وإمكانيات عالية. كان عنده مشاكل في مسيرته مع الاتحاد بالذات مع المدرب نونو سانتو. الآن يحظى بثقة لوران بلان بالذات مع غياب ديابي، يكسب مكان في الجهة اليمنى. هذه محاولة مرة أخرى لمصلحة عوار. حكم احتسب ركنية ولم يكن هنالك أي خطأ في قراره في اللقطة الماضية. حسام على تنفيذ محاولة اتحادية من خلال ركنية، سلاح الكرات الثابتة العرضية القائم الأول ساديو ماني في التدخل وبعد ذلك إلى رمية جانبية. رمية جانبية، كرة تعود مرة أخرى لمصلحة عوار. مرة عوار، عند عوار كرة خطيرة لكن الدفاع تدخل ذكية اللقطة الماضية. على فرصة لمصلحة عوار لكن أيضا الدفاع استبسال وتألق أمام المد الهجومي الاتحادي. كرة بينية أخرى، عوار أمام أكثر من لاعب، كريم على حدود المنطقة تسديدة لكنها بعيدة جدا اللقطة الماضية وانتهت خطورتها إلى ضربة مرمى. بعيدة لقطة بنزيما. كريم في هذا الموسم عنده 9 أهداف حتى الآن، فارق 3 أهداف عن صدارة الهدافين، وكريم ساهم في 12 هدف. هو الأكثر على مستوى المساهمات التهديفية في هذا الموسم حتى الآن مع متروفيتش. بنتو أجواء جماهيرية كبيرة، تقريبا أقل من دقيقتين على نهاية المباراة في شوطها الأول ونتيجة لا زالت متعادلة. تقريبا أكثر من 50 ألف في مدرجات الجوهرة المشعة. اليوم الجوهرة بحلة رائعة جدا حتى على مستوى أرضية الملعب، رائعة للغاية، عرض خصبة للإبداع الليلة. فلمن تكون الغلبة في هذه المعركة الكروية بين العملاقين اتحاد ونصر؟ هذه كرة لمصلحة ميتاي بيرفاين يحاول امام اكثر من لاعب، خيبري في التغطية. الكرة اتحادية لمهند شنقيطي، تمريرة تصل بعد ذلك للعبود. مجموعة من التمريرات العايد الوراء كريم عوار إلى كريم، لا تكتمل التمريرة والتسديدة مع تغطية دفاعية وإبعاد بعد ذلك لتتحول الكرة إلى رمية جانبية. أمامنا فين ديزل، وشفنا ايضا مايكل دوغلاس. نجوم هوليوود يحضرون في هذه المباراة الكبيرة. مثل ما ذكرت انه المملكة اصبحت وجهة سياحية وثقافية ورياضية عالمية في شتى الاحداث، في مختلف الاحداث وليس فقط على مستوى كرة القدم. تمهيد رائع، الكرة بين النصراوية هي مرتدة لمصلحة العالمي في هذه الاثناء. الكرة لمن؟ لأوتافيو، حاطها في الجهة اليمنى. الغنام يحتاج مساندة أكبر، تصل إلى بروزوفيتش. كرة بينية، ميتاي في التغطية الأولى، بيرغفاين بعد ذلك عدى بيرغفاين، مر في اليسار، سرعته، مهاراته، انطلاقاته المرتدة. كانتي بمحاولة مرور جميلة لكن التغطية تصل إلى بنزيما. الدفاع يتدخل بروزوفيتش، لا زالت اتحادية. كرة جميلة، جميلة اللقطة يا كريم لكنها لم تكتمل. جميلة اللقطة يا كريم لكنها لم تكتمل. في اللقطة الخطيرة للغاية، في المرتدة الاتحادية السريعة، كانت بأكبر عدد من اللاعبين وبسرعة هائلة في اللقطة الماضية، ولكن الكرة مدت، حطها كريم لعوار بعيدة عن عوار. كانت آخر أحداث الشوط الأول، شوط جيد المستوى ولا زلنا ننتظر أكثر إثارة في الفترة الثانية.